بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله بارك الله بارك الله بارك الله يا بابا. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ما شاء الله ما شاء الله.